اخويا طارقه، راني درك نعطيك الطيارة ومازال هايجه اخويا من جونفي، واليوم le 21 اكتوبر 2016، اليوم جمعه، ربي ان شاء الله درك نعطيوك تشوفوا صوت وصوره live اخويا. وين مدرسه تاع مقالنا اخويا طارقه، هذا من جونفي مازال، بربي ان شاء الله بالك غدوه ولا غير غدوه نزيد نكوبليه. هاي نروحوا ليه، هاي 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 نجيبهولك هاي. مهبول مهبول، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، شواه الله يبارك. هاي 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 شوف دوك نبعث لك la vidéo هذا اليوم نبعثه لك. مهبول اخويا مهبول، من جونفي هو هايج، تشوف فيه. هاي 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 شوف شوف، الله يبارك الله يبارك. هاي هاي شوف كيف كلا، شوف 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 ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. لا تشوف اخويا طارق، طائر الحسون الجزائري القسنطيني الاصيل، وديما نقولها. ها هو اخويا، ها ها مهبول اخويا مهبول. واش؟